السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بادئا ببدء هذا الفيديو هذا غير للنصيحة فقط. يقول صلى الله عليه وسلم: رفقا بالقوارير. القوارير هو الشيء الذي يسهل انكساره وهو المرأة. دابا في هذا الصباح هذا وقعت واحد الحادثة خطيرة في الطريق ديال la base في الصباح. دابا هادي تقريبا 8 الا ربع وقعت واحد الحادثة خطيرة، وهذا واحد الأسبوع وقعت واحد الحادثة اللي هي أخطر من هذا الشيء اللي كنشوف دابايا في طنجة. جوج ديال les transports ديال ال transport ديال الحي الصناعي داروا واحد الحادثة عاوتاني خطيرة في الطريق ديال كزناية. يمكن ها l'ambulance دايزة، لان المراه اللي كانت هزه، اللي كانت في الطوموبيل، كانت هزه وليدات، والسبب ديال الحادثة هو واحد ال transport ديال الموظفين دار في واحد الدورة وهي جاية في الطريق كبيره. الله يجازيكم بالخير، الا ما تكيسوا على العيالات، تكيسوا على العيالات اللي كيسوقوا، الرجال تكيسوا على العيالات، الله يجازيكم بالخير. انا هذا الفيديو هذا لا اريد منه جزاء ولا شكورا، ما غنربحوا منه لا فلوس لا حتى حاجه، ولكن نبارطاجيو واحد الفكرة، وهو ان العيالات نتقيسوا عليهم في السوقان، ما نبقاوش نشوفوا المراة كتسوق وبالعاني نبقاو نزربوا عليها، واخا الحق ديالها نبقاو نزربوا عليها، لان هذيك المراة راها فيها مراتك، فيها امك، فيها اختك، فيها جارتك، فيها اختك في الاسلام، فما ما يكونش عندنا هذا الحقد. الله يجازيكم بخير، وسمحوا لنا على هذا الفيديو المفاجئ في هذا الصباح، لان منين شفت هذه الحادثة ومسكينه هذيك المراة مخلوعه ووليداتها كيبكيو في الطوموبيل، والله الا بقى فيا الحال. فنطلب الله تعالى يحفظنا واياكم من الحوادث ويبعد علينا وعليكم البلا والباس، وبداية اسبوع موفقه. تبارك الله عليكم.